السلام السلام، ازولا مقران. يلا معنا نجيبو منتوجات العناية بالجسم. هو الصراحة غنجيبوه غير على قد ال budget ديالنا، ياك؟ منتوجات بساط وفي متناول بنات الشعب، واللي البنات حتى هما بحالي اللي ال budget ديالهم على قد الحال، والبنات اللي كيقراو. اهم حاجة shampoing، gel douche وزيت جونسون. انا صراحة ما جبتش زيت جونسون، سمحوا لي، ولكن جبت واحد النوع اخر، لحقاش الكبيرة تاع زيت جونسون كدير 35 درهم وهذه كدير غير 20 درهم. قرعه كبيرة تقدر تشد ليا 3 شهور، قرعه كبيرة ب 20 درهم، ياك؟ وجبت معايا مسك الرمان، 10 درهم تاع مسك الرمان، ولكن خلطت ليا ما بين مسك الرمان ومسك الطهارة باش نبقى نديرهم لذاتنا. تحكموش الكاميرا انا لحقاش حطيتها في السيبوره وما رديتش البال. المهم هادو غادي نخلطهم بجوج، ياك؟ وكنت جبت ليا صاحبتي واحد المسك حتى هو كنت جبت ليا من العمرة، غنخلطو معاهم. المهم الاساس هو تكون ديك الريحة زوينة ونقيه، نبقاو نديرو بها ذاتنا. صافي هادشي اللي كاين. اهو باقي غنشارك معكم واحد الفكرة بالنسبة للبنات اللي كيبغيو الروايح. والصراحة الريحة كتكون غالية وكتدي زعما ما كتبقاش عندنا، خاصة كنبقاو نقشو حنا الولاد، هذه معروفة، كنبقاو زعما كي كنبيو ديك الريحة تكون زوينة. كناخد هذه الكبيرة، القرعة كبيرة تاع بومبوم ب25 درهم ولا 30 درهم. انا صراحة كنت خديتها ب30 درهم، هي باقا عندي داكشي علاش ما خديتهاش. كنديرها في ديك القرعة تاع ريحه العبار، كنبقى نرش بها، كتبقى عندي مده.